قبل ما ندخل في تفاصيل لعبة اكسبيديشن 33، خليني اقول لكم ان الحكاية دي مش مجرد لعبة نزلت وخلاص. لا، دي رحلة طويلة جدا، بدأت من فكرة صغيرة في دماغ فريق تطوير وتحولت لمشروع ضخم اتبنى عليه امال ناس كتير سواء مطورين او جيمرز. اللعبة دي مش بس بتديك تجربة لعب مختلفة، دي كمان مثال حي على ان الشغف والابداع يقدروا يحولوا المستحيل لواقع. انا ابو عادل، والفيديو ده هيكون جولة معاكم في كواليس لعبة اكسبيديشن 33، وهنشوف ازاي اللعبة اتعملت ومين الناس اللي وقفوا وراها وايه التحديات اللي واجهوها وايه كمان التقنيات اللي استخدموها عشان يطلعوا لنا حاجة بالمستوى ده. فاعمل لايك واشتراك للقناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. كل لعبة كبيرة دايما بتبدأ بحاجة بسيطة، واكسبيديشن بدأت كرسمة على الورق. الاستوديو اللي ورا اللعبة كان بيدور يعمل حاجة مختلفة عن الموجود. العالم مليان ألعاب أكشن RPG، لكن قليل اللي يقدر يسيب بصمة. الفريق كان عايز يعمل لعبة تحسسك إنك عايش في لوحة فنية بتتحرك، لكن في نفس الوقت يكون فيها أكشن وعمق وأحداث بتخليك مشدود من أول دقيقة. الموضوع بدأ من برين ستورمينج جوه الاستوديو، اللي كان ناقص السوق واللي ممكن يخلي الجيمرز يتكلموا عن اللعبة دي سنين قدام. ومن هنا ظهرت فكرة اكسبيديشن 33، ميكس ما بين قصة إنسانية مؤثرة وأسلوب لعب يعتمد على القتال التكتيكي والاستكشاف مع عالم مرسوم كأنه لوحة فنية. بعد ما الفكرة اتحددت بدأ الفريق يشتغل على بروتوتايب، والبروتوتايب ده بيكون نسخة أولية جدا من اللعبة، مجرد محاولة يختبروا بيها الميكانيكس الأساسية، ازاي الشخصية تتحرك والقتال هيكون عامل ازاي والكاميرا هتتبع اللاعب ازاي. البروتوتايب في العادة بيكون مليان مشاكل وأخطاء، لكن أهميته إنه بيخلي المطورين يعرفوا لو الفكرة أصلا ينفع تتنفذ ولا هي مجرد حلم. وفي اكسبيديشن أول بروتوتايب كان بسيط جدا، الشخصيات كانت مربعات ومجسمات، بس كان المهم عندهم يشوفوا هل القتال بالستايل ده ممتع ولا لأ. ولما اتأكدوا إن الميكانيك شغال بدأوا يبنوا عليه ويضيفوا التفاصيل الفنية. واللي بيميز اللعبة فعلا هو الطابع الفني بتاعها. الاستوديو قرر من البداية انه يخلي اللعبة كأنها لوحة مرسومة، الوانها ناعمة، التفاصيل فيها شبه فن الووتر كولر، وده كان تحدي كبير لانهم مش عايزين يخلوها شكلها كرتوني زيادة، وفي نفس الوقت عايزين تحافظ على لمسة فنية مختلفة عن الالعاب الواقعية. الفريق الفني اشتغل شهور طويلة، كل منطقة في اللعبة ليها الوانها الخاصة علشان تعكس الجو النفسي بتاعها. مثلا المناطق اللي فيها خطر او حزن الوانها غامقة، والمناطق اللي فيها امل او بداية جديدة الالوان فيها فاتحة. والحاجة اللي لازم نفهمها ان صناعة لعبة زي دي مش شغل شخص واحد، دي مجهود فريق كامل، كتاب القصة ومصممين الشخصيات ومبرمجين الجيم بلاي وناس مسؤولة عن المؤثرات الصوتية والموسيقى. وكل واحد في الفريق ده كان عنده نفس الهدف، يعملوا لعبة مختلفة تسيب بصمة. الفريق كان بيشتغل بروح شغف حقيقية، ساعات شغل طويلة ونقاشات كتير وتجارب بتفشل وتجارب تانية بتنجح، بس في الاخر الهدف كان دايما قدامهم. عشان كده اللعبة لما اتعرضت لأول مرة حسينا ان وراها روح مش موجودة في اي لعبة تانية. بعد ما الفريق خلص البروتوتايب الاول واتأكد ان الاساسيات شغالة، بدأوا يدخلوا في مرحلة اصعب، وهي مرحلة توسيع المشروع. ودي المرحلة اللي بيبان فيها هل اللعبة مجرد فكرة صغيرة ولا مشروع ضخم يستحق كل المجهود. والخطوة الاولى كانت تحديد حجم اللعبة، هل هتبقى تجربة قصيرة ولا لعبة كبيرة مليانة تفاصيل. القرار كان ان اكسبيديشن 33 لازم تبقى رحلة كاملة مش مجرد كام ساعة لعب. عشان كده قسموا الشغل لمراحل، بناء العالم وتصميم الاعداء والزعماء وتطوير نظام قتال عشان يبقى اعمق، وربط كل ده بالقصة. والموضوع هنا كان محتاج فريق اكبر، فالمطورين بدأوا يضموا ناس جداد، فنانين بيشتغلوا على البيئة ومصممين اصوات ومبرمجين متخصصين في الذكاء الاصطناعي للاعداء. القصة كانت من اهم عناصر اكسبيديشن. الاستوديو كان عايز يقدم لعبة مش بس اكشن، لكن كمان تحكي حكاية انسانية تخلي اللاعب يتأثر بالشخصيات. الفكرة الرئيسية كانت عن رحلة مواجهة المصير، البطل مش مجرد مقاتل لكنه انسان عنده دوافع، عنده ماضي وعنده مشاعر بتتطور مع الاحداث. وده خلى الكتاب يشتغلوا شهور طويلة على كتابة السيناريو والحوار. الشخصيات التانية كمان اتعملت بعمق، كل شخصية ليها قصة جانبية وفي حوارات بتكشف صراعاتهم الداخلية. وحتى الأعداء مش مجرد وحوش أو أشرار، لكن ليهم خلفيات تديهم منطق يخلي اللاعب يحس إنهم واقعيين. وده كله اتعمل عشان اللعبة تسيب أثر عاطفي، مش مجرد لعبة تنساها بعد ما تخلصها. واحدة من أكتر الحاجات اللي تميز اكسبيديشن هو القتال.
الفريق كان عايز يعمل نظام يخلي اللاعب يفكر مش بس يضغط على زرار بسرعة. الأعداء المشتركين في إن كل واحد ليه أسلوب هجوم مختلف، ولازم اللاعب يدرس العدو قبل ما يهاجم. نظام الدوجي والبري معمول بدقة عالية علشان يخلي القتال ممتع وصعب في نفس الوقت. الموضوع ما كانش سهل، كان في نسخ كتير من نظام القتال اتجربت وفشلت. ساعات كان القتال سريع بزيادة، وساعات كان بطيء لدرجة الملل. المطورين اضطروا يوازنوا بين الصعوبة والمتعة، وده خد وقت طويل جدا. طبعا مفيش تطوير لعبة ضخمة من غير مشاكل، واكسبيديشن واجهت تحديات كبيرة زي المحرك الرسومي. المطورين استخدموا محرك حديث زي Unreal Engine 5، وده كان لسه جديد وقت ما بدأوا، فكان في مشاكل في الاستقرار وكتير من الأدوات لسه ما كانتش كاملة. لكن في نفس الوقت المحرك ده هو اللي سمح لهم يعملوا المؤثرات البصرية اللي خلت اللعبة تبان كأنها لوحة متحركة. والتوازن بين الفن والجيم بلاي، كان صعب جدا يلاقوا المعادلة الصح بين الشكل الفني وبين الوضوح في القتال، لان لو التفاصيل الفنية زادت قوي اللاعب مش هيعرف يركز في القتال، ولو ركزوا على الجيم بلاي هيتنازلوا عن الجمال الفني اللي كانوا عاوزينه. ومع توسع المشروع الفريق بقى كبير جدا، وده معناه ان في ناس من تخصصات مختلفة لازم يشتغلوا مع بعض. الكاتب لازم يتفاهم مع المبرمج، والفنان لازم يتواصل مع المصمم، ودي عملية معقدة جدا بتحتاج تنسيق يومي. وعلشان يتغلبوا على التحديات دي الاستوديو عمل حاجات مبتكرة. استخدموا ادوات داخلية اتعملت مخصوص لمشروع اكسبيديشن علشان تساعدهم يربطوا الفن بالبرمجة، وجابوا مخرج فني دوره الاساسي انه يحافظ على الهوية البصرية من غير ما يبوظ الجيم بلاي. وعملوا اجتماعات يومية صغيرة لكل اقسام الفريق عشان كل واحد يعرف التاني بيعمل ايه. وبعد شهور طويلة من الشغل كان عندهم نسخة تجريبية كاملة. النسخة دي عبارة عن جزء صغير من اللعبة النهائية، لكن فيها كل حاجة: قصة قصيرة، قتال متكامل، بيئة فنية جاهزة، وموسيقى تجريبية. والنسخة دي اتجربت على ناس من بره الفريق عشان يشوفوا ردود فعلهم، والنتيجة كانت مبشرة جدا. الناس قالوا ان اللعبة مختلفة وممتعة وشكلها تحفة، وده كان الدافع اللي خلى الفريق يكمل بنفس الحماس. لو جينا نبص على اي لعبة اخر كام سنة هنلاقي ان اغلبها بيعتمد بشكل كبير على التكنولوجيا الحديثة، لكن اكسبيديشن بالذات كانت مختلفة لانها مش بس استخدمت التقنيات دي كمان طوعتها عشان تخدم رؤيتها الفنية. الفريق اشتغل بمحرك Unreal Engine 5، واللي يعتبر وقتها احدث محرك العاب. والمحرك ده فيه تقنيات قوية، ودمج الستايل الفني مع التقنيات دي مش مجرد جرافيكس واقعي وخلاص، لا، الرسومات اتعملت بحيث تحافظ على الطابع الفني اللي قلنا انه شبه لوحة مرسومة. والنتيجة كانت ميكس غريب جدا، لعبة شكلها فني لكن في نفس الوقت فيها عمق بصري يخليها قريبة من الواقعية. واكتر حاجة بتخلي القتال ممتع في اكسبيديشن هو الذكاء الاصطناعي. الاعداء مش بيهاجموا بشكل عشوائي، كل نوع له شخصية في القتال. في عدو يفضل يهاجم من بعيد، وفي اللي يستفزك عشان تطلع من الدفاع، وفي زعماء بيتعلموا من اسلوب لعبك، يعني لو فضلت تعتمد على حركة معينة هم يبدأوا يغيروا تكتيكهم. التقنية دي اتعملت عن طريق خوارزميات معقدة بتخلي كل عدو عنده سلوك خاص بيه. الهدف ان اللاعب يحس ان كل مواجهة فريدة مش مجرد تكرار لنفس النمط. كمان المطورين ركزوا على الواقعية، الاعداء بيتأثروا بالبيئة، مثلا لو المكان ضيق هتلاقي العدو بيحاول يحاصرك، ولو المساحة واسعة ممكن يدي نفسه فرصة للانسحاب او المناورة. واحدة من اهم نقاط قوة اكسبيديشن هي الصوتيات. الموسيقى اتعملت بحيث تخدم القصة، يعني لما اللعبة تبقى في لحظة هادية من الاستكشاف تسمع موسيقى ناعمة وهادية شبه العزف على الكمان او البيانو. واول لما تدخل في قتال الموسيقى بتشد وتدخل آلات ايقاعية تخلي قلبك يدق اسرع. الموضوع ما كانش عشوائي، الفريق جاب ملحنين محترفين واستلهموا ألحانهم من الموسيقى الكلاسيكية الأوروبية مع لمسات حديثة. والمؤثرات الصوتية كمان كانت دقيقة جدا، صوت الرياح في كل منطقة مختلف، ووقع أقدام البطل بيتغير حسب نوع الأرض سواء كانت خشب أو حجر أو تراب، وحتى صوت ضرب السيوف اتعمل عن طريق تسجيل حقيقي لمعادن بتتخبط ببعض. الاهتمام بالتفاصيل دي هو اللي خلى اللعبة تعيش جوه ودن اللاعب زي ما هي عايشة جوه عينيه. والتحدي الكبير كان ازاي يدمجوا كل التقنيات دي مع بعض. الجرافيكس عالي الجودة محتاج يتوازن مع الأداء علشان اللعبة تشتغل على أجهزة كتير، والذكاء الاصطناعي المتطور محتاج توافق مع أنظمة القتال عشان ما يبقاش صعب زيادة عن اللزوم. والموسيقى لازم تدخل وتخرج في اللحظات الصح عشان تحافظ على الإيقاع العاطفي للعبة. الفريق استخدم حاجة اسمها ميدل لاير تولز، ودي عبارة عن أدوات ربط بتخلي الأقسام المختلفة، الجرافيكس والصوت والبرمجة، تشتغل مع بعض بسهولة من غير ما تحصل مشاكل. في المرحلة دي بقى عندهم لعبة مش بس جميلة بصريا،
لكن كمان ذكية ومليانة مشاعر، وده خلاهم واثقين من انهم ماشيين في الاتجاه الصح. الجرافيكس في كل لقطة من اللعبة تستحق تتحول لسكرين شوت ينفع خلفية، والذكاء الاصطناعي خلاك تحس انك بتتحدى اعداء حقيقيين. الصوت والموسيقى دخلوا جوه قلبك وخلوك جزء من الرحلة، وبكده بقى عندهم اساس متين يكملوا يبنوا عليه باقي محتوى اللعبة. بعد ما الفريق وصل لنسخة شبه كاملة من اللعبة كان لازم يمروا بأصعب مرحلة، وهي مرحلة الاختبارات. بس اشمعنى دي الأصعب؟ لأن في اللحظة دي اللعبة بتسيب إيد المطور وبتروح للجيمر العادي، ولو الجيمر ده منبهرش أو واجه مشاكل يبقى المجهود كله ممكن يضيع. الموضوع بدأ بالانترنال تيستينج، يعني أعضاء من الفريق نفسه بدأوا يلعبوا اللعبة من أولها لآخرها، والهدف كانوا يشوفوا هل القصة ماشية بسلاسة، وهل القتال ممتع ولا ممل بعد فترة، وهل في باجز أو مشاكل تقنية بتبوظ التجربة. وطبعا المرحلة دي كشفت حاجات كتير، زي بعض الأعداء كانوا صعبين زيادة لدرجة إن اللاعبين جوه الفريق نفسه ما كانوش عارفين يعدوهم، وفي مناطق معينة في القصة كانت ماشية ببطء قوي تخلي اللاعب يحس بملل، وأداء اللعبة في بعض الأجهزة كان بيقع خصوصا مع المؤثرات الكتير. وبعد كده الفريق عمل حاجة مهمة اسمها كلوزد بلاي تيست، يعني جابوا جيمرز من بره الاستوديو، ناس ما تعرفش حاجة عن اللعبة، وخلوهم يجربوها. واللاعبين دول كانوا بيكتبوا ملاحظات تفصيلية عن كل حاجة. القتال ممتع لكن محتاج يبقى أسرع شوية، والبيئة تحفة بس ساعات مش عارف أروح فين، والموسيقى رهيبة بس ساعات بتغطي على أصوات العدو. الملاحظات دي كانت بمثابة كنز، لأن المطور ممكن يتعود على لعبته وما يشوفش عيوبها، لكن اللاعب الجديد بيديك نظرة حقيقية. وبناء على الفيدباك دي الفريق دخل في مرحلة تعديل ضخمة. الأعداء اتعدلوا بحيث يبقوا تحدي متوازن، لا صعبين زيادة ولا سهلين زيادة، وضافوا مؤشرات بصرية زي الإضاءة في الطريق معين أو موسيقى بتتغير لما تقرب من الهدف من غير ما يحطوا أسهم ضخمة تبوظ الجو الفني. وحسنوا في الأداء وقللوا شوية من بعض المؤثرات البصرية اللي كانت تقيلة على الأجهزة الأضعف، لكن من غير ما يضحوا بجمال اللعبة. في المرحلة دي من اللعبة كانت مليانة باجز، طبيعي جدا لأي مشروع ضخم. شخصية البطل ممكن تقع من الخريطة، أو زعيم معين يفضل واقف ساكت من غير ما يهجم، أو أصوات بتتكرر بشكل مزعج. فالمطورين فتحوا حاجة اسمها باج تراكر، ودي عبارة عن قائمة فيها كل الأخطاء اللي اتسجلت. كل يوم بتقسم الشغل بين الفريق عشان يصلحوا اللي يقدروا عليه، والموضوع كان سباق مع الزمن، وخصوصا إن الناشر عايز يلحق ميعاد الإصدار. وأكتر فترة توتر في حياة أي مطور هي آخر كام شهر قبل نزول اللعبة. ساعات الشغل بتزيد والضغوط بتكبر، وكل واحد في الفريق عارف ان اي غلطة صغيرة ممكن تبوظ سمعة اللعبة كلها. ولكن في نفس الوقت كان في حماس، لان كل ما يصلحوا مشكلة او يحسنوا حاجة اللعبة بتقرب اكتر من رؤيتهم الاصلية. واحدة من الحاجات اللي حصلت في الفترة دي، الفريق قرر يضيف مشاهد سينمائية جديدة في اخر لحظة عشان يختموا القصة بشكل اقوى، وكمان اشتغلوا على نسخة الوان داي باتش اللي هي تحديث بينزل اول ما اللعبة تطلع يصلح اخر شوية مشاكل. والنتيجة في الآخر بعد شهور من الاختبارات والتعديلات الفريق حس انهم وصلوا للنسخة اللي يستحقوا يقدموها للعالم. اللعبة بقت متوازنة، القصة بقت أكتر تأثير، والقتال بقى ممتع ومليان تحديات، وده خلى الفريق كله يحس بالفخر لأنهم عارفين إن الرحلة الطويلة دي كانت تستاهل. وبعد سنين من التطوير والاختبارات والتعديلات والليالي الطويلة، جه اليوم اللي الفريق كان مستنيه، نزول اكسبيديشن 33. الاستوديو جهز اللعبة للإصدار على كل المنصات الكبيرة، البي سي والبلاي ستيشن والاكس بوكس، والإعلان الرسمي كان معمول بحرفية. التريلر السينمائي اللي اتعرض خلى الناس في المؤتمرات تسقف بحماس، ومن اللحظة دي التوقعات كانت في السماء. واليوم اللي نزلت فيه كان لحظة حاسمة، المتاجر الرقمية اتملت من البري اوردر، والستريمرز بدأوا يلعبوها قدام الناس، ومواقع الجيمنج بدأت تجهز مراجعتها، والفريق كله كان قاعد قدام الشاشات بيتابع ردود الفعل لحظة بلحظة، وقلوبهم بتدق كأنه ماتش نهائي كاس العالم. الجيمرز أول ما جربوا اللعبة حصل اللي الاستوديو كان بيحلم بيه، الناس انبهرت بالستايل الفني، كل واحد كان بيوقف ياخد سكرين شوت وكأن اللعبة معرض فن. القصة لمست قلوب ناس كتير، في تعليقات على المنتديات بتقول أنا بكيت في المشهد الفلاني وما كنتش متخيل لعبة تأثر فيا كده. القتال اتوصف انه ممتع وصعب لكن متوازن، وناس كتير شبهته بمزيج بين ألعاب السولز وألعاب الأكشن اليابانية. وحتى الأخطاء الصغيرة اللي كانت لسه موجودة ما أثرتش بشكل كبير على التجربة، لأن اللعبة قدمت حاجة مختلفة ومميزة. والمراجعات الصحفية نزلت بدرجات عالية جدا، موقع زي IGN وجيمز بوت مدحوها وقالوا إنها مزيج بين الفن واللعب، والنقاد ركزوا على إن اللعبة مش بس شكل ولكن فيها عمق قصصي يخليها تتحط جنب أكبر الأعمال. وفي مجلات كتير اتوصفت بأنها مفاجأة السنة،
وبعضهم قال إن مش مجرد لعبة، دي تجربة فنية هتفضل علامة في جيلها. نجاح اكسبيديشن 33 ما كانش مجرد نجاح لعبة واحدة، لا ده كان ليه تأثير أكبر، فتح الطريق للألعاب الفنية. كتير من المطورين بقوا واثقين إن الألعاب اللي تمزج بين الفن والواقعية ممكن تكسب جمهور كبير، وكمان رفع سقف التوقعات. بعد اللعبة دي الجيمرز بقوا يطالبوا بمستوى أعلى في القصص والأسلوب البصري، وكمان أن نجاح اللعبة ألهم فرق صغيرة، عشان الاستوديو اللي عمل اللعبة ما كانش من أضخم الشركات، ولكن شغفهم خلاهم يطلعوا منتج ينافس الكبار، وده اللي ألهم فرق صغيرة تانية تجرب وتغامر. وفي الآخر اكسبيديشن 33 ما كانتش مجرد لعبة، كانت رحلة حقيقية من أول فكرة صغيرة على الورق لحد منتج عالمي يغير نظرة الناس للألعاب. الفريق اللي وراها أثبت إن الإبداع لما يتقابل مع التكنولوجيا يقدر يخلق تجربة تعيش لسنين قدام. ولو هنوصف التجربة بكلمة واحدة فهي شغف. الشغف هو اللي خلى اللعبة دي تتعمل، الشغف هو اللي خلى اللاعبين يتعلقوا بيها، والشغف هو اللي هيخليها تفضل علامة فارقة في تاريخ الجيمنج.